روش باش وچاوان هبالي من وباش هبالي دلال هبالي بيرو بالربن اسكن انجح طريقتك كل خوشه ايه متابعين حتى هاديا فيديو من ازباورم هوني تشي بكن با طريقتاش برقل لك خوشوش كم دا اسشيت هبالي من خوارنان باك شوي بيش دوستو هبالي خيادك هاتي ليه وحجم باتيلاج هبالي بوتشي بكن بشتي هديه خونت كدس بي بكن جود بمزن بفرقنا زيان هاد بيش وهبالي ميكي الشق فيلم هم يزك قلك خوشاتي وهبيري انجح وصفه مجور تشيكريه انجح طريقتها هبيري هبالي من شكم دا خوارنا كبنا رفيا ام تشي بكن كال متبخي بهبالي من ام شوربا خوارنا تشي بكن تاب مربن متابعيني من هبالي دلال اسم جور خوارنا كتر خوشتيتم خوارنا ما باتيليه هاتي لتي براشتين وتي قلاندن ازيبار زيتي بقليل زي كنباتي زي بكن امي انا بريق شي دستي بكن وبريم دستي بك زي مقادير هاتي جور بيجين با مقاديري ما قلت شوي هبالي من مقاديري ما باي ارباني ما تشاب قدحي ابي مزين وبرجي قوش باب دستي وي هون فربك هندك با حسب يهون قاضي حطي قوش مزيدة كريه ونبرجي تشار في باز نهود في باز يعش ندربك بنسي جي حزتكم بنيتكم جي حزنكم الاستغنائي بقنوس نبراد بهيكو هواد لما البر هبالي مقيسو ونبري رش ريا ميتي خنافوش ونبرجي ميت كبتي خوارني شكر ميت كبتي خوارني خوي ريا ميتي خناف عربان وقال برجي خميرة فورية باية يعني أنا دستي بكن هبالي مرة برجي آبا فاترة خميرة فورية دايا هيد فيات كيف ألماني أميتي خناب عربان تمام آبا من مجور قوم بآب فاترة آبا سرو قرمي يعني ميزكن هبالي وقفة جواكي تندر أربان داوات شيبتن ميزكن مرة بنحطها فيديو مخدش بو طريقة وردتها حرنك بهاوكي تشيك باتيلة هبالي منك جوانج بيت باتيلة بيت شامبورك أنا با طريقتها هبالي مجور داخل جارك بنت طريقتك مجور داخل مع شامبورك فالبر هدي تش لفجوة شيك من هدي تشتين ودي بدر خوي مكتشي نقراني بكرشي شكل أنا بتشكل من أول حبيبتي نكو هدي تشوهي خوي وشكل دي تجويدك الشيء من هدوس الأول هندك هبالي من يعبد يخني هون بستري جشن الشاهية جشنا قلي آرية لحن درس المزوري يكتي وبراتية نروح جشن الشاهية جشنا قلي آرية لحن زيانا رنبستي مزورة القرن هبالي مزورة قريان ميزكن حتى أنا أدستري وهديلي ما تشوره ودي هبالي هبيري مباش وفخياني ميزتي هبيري مهبالي مش وفخياني يقول لك يخشها اني باخد عليكي انها اني بقدونس تيخ نافوش اشتي بقدونس هبالي في بازي عشق Aşkına girine uruzi rızgar gün
نبرات هوا بليما انتبه نابو بالي من زيدي خن فراغ تفرا وزوة بدر بالي ما قوش يفكر فراغ تفرا ميزكن يعني نفسها طريقتها جو البر وانا قوش شاوا دكن ميزكن شبو بيفاز وقوش وكواب لي ما قشت بقدونس نار هبكر بشي خوش ور عجنادين هبالي من هبير بر وتشركت نفسها طريقتها هبير اسشيرك ميزكن ميزكن هبالي ودي شوف خيادك برا وابور ولا بوش قال لك نرمبو ميزكن يباس وانش بير نرمبو برم قشقانا استراك شتنا بخس ودي وكان واجبك أنا مسنجة طعنجة مهبل يبدأ بيشفان رشك أربان طبعا بريق الشيء إيه نسا بستا كان بشو بكتير شوكة لازمة إذا كان هبيلي مجباي خوش هاتي تبي أنا قريكك مش هبيل جيكر ودي هاد قريكا نشوفو بنيتكم بكتو تبي هبالي إذا تشوف بالمزيد فرق ناطر باب دستيوي الجاكو جهدي ورد ميزك اسمك يحب الميزك لقصر حاقم قمي شرنا خجول مرقي كشكن اقرين وروسي عزاتكن كردستاني كشكن اقرين وروسي رزقاركن كردستاني مرة بالطريقة الطاوي راح تنتشكل بعدين بس يوارنا بواب شو بس ولا لزق بورة بس كان دستاش شيء بس ازري ودم طريقتي جوات سهلين ما ميزك ودي نوروز جشن الشاهية جشنا قلي آرية لحن درز المزوري يكتي وبراتية نوروز جشن الشاهية جشنا قلي آرية لحن درز المزوري يكتي وبراتية لأمد وكامشلوح ولرمها بالي كشكن أقري نوروزي عزاتكن كردستاني كشكن أقري نوروزي رزقاركن كردستاني لأمد وكامشلوح ولرمها بالي كشكن أقري نوروزي عزاتكن كردستاني كشكن أقري نوروزي رزقاركن كردستاني لحلب شوكر كوكي مخمور شو ورد تنكبه وكان ورد ودي كشكن أقري
نزكي شتنكها مو وقت شيء وقت ناني لحم عجين نزكي دبرها باليمه أنا قوشت يكون هندروي ده ميزكين متقاس كرب هندروي قوشت متقاس قوشت يويش هندكتا دستيوي ودي نتشبكش جدا ميزكين ودي لا بدستاشي لا شو بكلي خواتر بتان هبير بنا بدو هذا بلزت أنا شو ككلي يزكي شو راح طريقة طاوله هبالي من بزيتي تشيك الشامبورك بزيتي تقلاندن اي بخاز مجور بو البريج نشسر سيلي او تفرنيدة مثلا مكان تفرنيدة جو مكان دبريجن زيتي شو كبا عالية هوالي نيزك عطي شوية اشتاوي مياوا اشتا شوتي طريقة هذا شامبورك يزيد البا طريقة هوالي مقلك يخش طريقة شامبورك وانجح طريقته ونكهاوي نايبوتن انا هلم مطبخ الجوية ودي هوالي نيزك هتسي حبال بروة شيدكم بو طريقة جمع نزور به طريقتك راحتها باليمه وقتی بخواز مزه ببیته هنی آواب کسر دستی خود ودی هبالیم هبودی بوردر ناکبه به طریقتی هنی آواب تخت بالبيشوا أو سنية هني آواب ودی كان قوش ندقي كيف أز قوش قال لك الخمين يا بابا بدستان ليزك الطريقة دستان هم شوفي لستعني وكان ود الهبالي ودي طريقتك بيش هو كجزري ودده ودي
قيادك طريقتك سهلة يعني طريقة طاوي لزور وزكي ودي جاري آوا أخذ بسني مجورقو آرمان آوا برشيني أنا هاد بدأ شوبك ناس تعملي تبيزك أنجح طريقة هديك تشيكلي واسي شو خياطته هبالي الشامبورة حجمي بي بدستي وي مكان بتوش تشيبكن أنا أبا وديه أزمزن تشيبكم أسكان بكم دحب ما بيش وخيات أزباك كان بكم دحب بس أزمزن حزدكم برامزن بأنا جارك دنا كان بتوش تشيبك شواب goş اسكان معنا goş رواب ليزك ودي هبالي ليزك يك ترجع قاوة ودي هبالي وقتها هبيلي وش بدها ودي مزنة زين خل وجهتن وزيري وجه نيجي واش بدها يزيدي لا أجور تسهليني مش بوا أزور يعني بس كانت شو طريقتي بس كانت شيء ودي هبالي يزك شو كي باي برخص مش يزيد جاتم وجد هون يزك يزك هبالي ودي شوكا ود لزقي مكان هنتكك زين آوا يزك هبالي من هذي خوارنا خو حاضر بكم قشي بجهز شامبورك ياخذ وزيت تاخذ وازوه بتقرم امي سر غازي قشي بقلم زيت هذا ازوه بتقرم هبالي من هبالي غاز وذا قريان
تشتيكوها بيرين مش قديا وبعد كده بتاتيلات بشوفيا بكين دريز بقليلين زي تاقانا بليبيا حبالي زي كان قرنب حبالي زي بيشوا عنها كيفن زي كده وبس مش قليا خلصوا أزودر قرن وميزك حبالي تشوفوا مزيجي قطعا تشيكرنا بقول تشوفوا مزبونة قطعية قاتيلة بدي نقول نقدي شامبورك نقدي قاتيلة تتبيلا بيقول لك الخشبو هوابي الخستين حشوة وجه ودي الخليات وش يلا كتير بقدو مسوان تشتروا طريقة طريقة إيرو متابعة حطاتها ليا فيديو أزباور مهاوي كلي وبس هكذا تكسري وهبالي من تعمل قناة عمل فيسبوك شو فيديوهاتي هذه الفيديوهات هذه إخواني أجوبها هبالي ما نبرا زي كام تربده وخلاص كنتي خمزي كده زولك هبالي بايد زي كاب دايسر هبالي مهجوك زي داسر شي برا زي كاوا أبها قشبن نا أبري وبي قلاند بن جبر أبري وبي قلاند بكن شبي قاتلات شي بكن لكهاوي دهره متعمين أحسن لذلك أنا زي كاب قاشر خستي وبا زي كاما قربو دنجي زي كيشتي وهبالي من أنا أمي قاتلات إخني هبالي مجاري هوني أوا بقل بيني جبو بني وين الشوته برا وكرنجي خرما وري جاري بقل بينو البربن هبالي بس تشيبو أزوذة دقرم بس 5 سنين كتقديمي هبالي مبال فارما مخديان نيزك بقاتيلي ما أنجح طريقة مشوار داخس بعد بيش وخيادك قال لك يخش هبالي من هالمابي من بخت الجبولي وزيهم للدعم هبالي من مذهبويا بخارة بعد طريقتها قبر نجحي هيك مجي تعليقاتها أزليبيا تعليقاتي يخشم أجر بدلي ويه ور نجحي ننجحي هبالي من أجر كتسري وا فيديو من لايك واشتراك جبير لكن وتفعيل الجرس هبالي مهبون الجرس يبفعلين شو فيديوهاتي من إخوارني إيه حلوياتها بالجم متابعيني من جم هبالي دلاف رياضك الهدية تعليقاتي خوشم هبالي من بميت خير وخشيدة